هذا طور مال مي. شلون القياسات؟ من هذا الخط لهذا الخط سنتيم، من هذا الخط للدنقة 10، نفرها ثانية، من هذا الخط للدنقة 10 وإلى لحد ما يتكمل. بعدين شو نخلي؟ نخلي على كل دنقة مسطرة، تطلع عندنا مربع بسكينة تنحفر. نرجع على اني دبتين مال قاصر. هسه وين الزرف صار؟ هذاك ماي، هذا ما ينزل وما تنخسف الدبة، قوية. هسه خلينا نسوي، شوف هاي شي متروسة ثابت ما يتحرك. هذا الطور أضبط من دبات الصاص اللي نشرتها ذيك المرة. 4 لتر. هذا 4 لتر مفيد. هاي شغلة عملية، شو وقت ما تحصلون دبتة مال قاصر، مو أحمد؟ اي قاصر صح. هذا قاصر، شغلة سهلة ومفيدة. سلامتكم.